السلام عليكم ورحمة الله. اليوم راح نشارك معاكم بوصفة لي سابلي أو لي بوتي فور أو البسكويت اليومي. لهذه الوصفة نستعمل بيضة واحدة، ثم نضيف لها الزيت والفانيلا، ونضيف أيضا الزبدة والتي تكون بحرارة المطبخ. يمكن أيضا استخدام المارغرين. ثم نقوم بجمع الكل مع بعض باليد، ثم نضيف السكر الناعم والذي يمكن تحضيره في البيت فقط. نقوم بطحن السكر العادي في طاحونة القهوة، ثم نحصل على السكر الناعم. بهذا الشكل نتحصل على بسكويت يكون خفيف ويكون ناعم أيضا. ثم نضيف الفرينة أو الدقيق أو الطحين، نضيفه تدريجيا، من الأحسن أن يغربل، ونقوم بمزج الكل. لا نحتاج في هذه الوصفة إلى الخمارة أو إلى الخميرة الكيماوية. استعمالها أو عدم استعمالها يكون حسب الرغبة. فيما بعد نمزج حتى نتحصل على عجين يكون طري. يمكن أيضا إضافة القليل من الدقيق حتى يتماسك العجين، ثم نغطيه بغطاء بلاستيكي. أنا وضعته في المجمد حتى يتماسك. ممكن أن نضعه في الثلاجة. ثم نقسم العجين إلى قسمين، قسم نستعمله والقسم الآخر نبقيه في الثلاجة. ثم نقوم باستعمال حلال وحل هذه العجينة إلى سمك مقداره تقريبا 3 ملم، يعني حسب الرغبة أيضا. وعلينا أيضا استخدام كيس بلاستيكي من تحت وأيضا من فوق. ثم نقوم بصنع أشكال بهذا الشكل، وبالاستعانة بالبلاستيك نقوم بإزالة البسكويت ونضعه في إناء الطهي، ثم نضعه على ورق الزبدة. هذه واحدة ثانية. البلاستيك يساعد كثيرا في إزالة البسكويت. يمكن أيضا الاستغناء عن ورق الزبدة، لأن البسكويت نفسه يحتوي على كمية من الزبدة نفسها. بعد الطهي في الفرن يمكن نزع البسكويت بسهولة فقط بزحزحته عن مكانه بحركات خفيفة. وإذا طهوناه لمدة 10 دقائق يكون لونه أبيض، بينما إذا طهوناه 15 دقيقة يكون لونه ذهبي ومقرمش. ثم نجمع حبتين مع بعض كما في الصورة، ونقوم بطلي المربى على البسكويت. هكذا يمكننا أن نلصق الحبة مع الأخرى بهذا الشكل. وأنا استعملت اللوز، ممكن تعملوا أي مكسرات، وغمرت البسكويت في الشوكولاتة الذائبة نصفها فقط، ثم بعدها في المكسرات المجروشة. أنا جرشتها بحلال الخبز. ونقوم نفس الشيء بالبقية، وهكذا نكون تحصلنا على بسكويت بالشوكولاتة والمكسرات. إذا عجبكم الفيديو اعملوا لي لايك، والسلام عليكم ورحمة الله.